قيم لي سمكاتي لليوم. سلم ايديك روحي، كتير طيبين. ان شاء الله الف صحة وهنا. انا بعمله بالفرن لاني هيك بالفرن صحي اكثر من القلي بالزيت. والله صبايا بدي اطفي الكاميرا واروح اكل لاني ميتة جوع. هيك صارت التتبيلة معي جاهزة وتشربوا التبلة كلها. شوف نحن بنسميه طراطور. هون عندي صبايا طحينة. سعد اوقاتكم صبايا. اليوم حابة اشارككم وصفة اليوم. بدي اعمل سمك مشوي بالفرن، وهلا خلوكم معي خطوة بخطوة لتشوفوا التتبيلة. هلا هون عندي التتبيلة، هون عندي ملح، زنجبيل، بهار، قرنفل، كزبرة، بابريكا، بابريكا مدخنة. تمام صبايا. وهون عندي توم مهروس وزيت مازولا، زيت حلو. هلا هون بضيف المكونات الجافة كلها بالصحن، ومن بعدها بنضيف زيت الزيتون. وزيت المازولا. وهلا بنضيف توم المهروس وبنخلطهم كتير منيح مع بعضهم. هلا بنخلط المكونات كلها مع بعضها، ومن بعدها بنضيفهم فوق السمك. وهلا صبايا بنضيف التوابل كلها، وبنضل بنقلبهم لحد ما انه يتشربوا التبلة. هلا بقلبهم صبايا كتير منيح لحد ما كلهم انه السمكات كلهم يتشربوا التبلة. شايفين هدول الفتحات اللي هون عاملتهم انا منشان التبلة كمان. بدهنهم هلا كلهم كتير منيح. وهيك صارت التتبيلة معي جاهزة وتشربوا التبلة كلها. شوفوا شلون صبايا. هلا بحطهم بالبراد، بس بدي اطبخهم احطهم بالفرن فورا بكونوا جاهزين معي، ساعة ساعتين، يعني انتو بتجهزوهم ايمت ما بدكم. مثلا بدكم تطبخوهم بعد ساعة ساعتين ثلاثة، هاللي هو هن ساعة يعني بتشربوا التبلة. تمام صبايا. وبالنسبة للمقادير صبايا، مقادير التتبيلة بتشوفوها بصندوق الوصف. شايفين صبايا التتبيلة بكل مكان. وهلا من بعد ساعة صبايا حطيتهم بالبراد ساعة انا، تشربوا هلا التبلة كلها. حطيت هون ورق زبدة بصينية الفرن، وهلا بدي احطهم بالفرن. طبعا بنشغل الفرن قبل. يا سلام على ريحة التتبيلة، تشهي صبايا، بغرف القلب. وهيك صبايا صاروا عندي جاهزين. هلا انا حطيت سمكة وحدة لاني عندي السمكات جايبتهم كبار. تمام، فيكم تحطوا تختاروا الكمية اللي بدكم اياها. هلا هون صبايا هدول الفتحات فينا نحط فيهم ليمون، شرايح ليمون، بس طبعا يكون بلدي. اذا ما كان بلدي بيمرمر معنا السمك. هلا انا ما عندي ليمون بلدي وشفتوه هلا مو وقته، لهيك ما بدي احط شي، بس هيك بدي اشويهم بالفرن. وهلا صبايا بنحطهم بالفرن. طبعا الفرن تكونوا مشغلينه قبل بوقت. هلا انا مشغلته من فوق ومن تحت وعلى اعلى حرارة صبايا، وما بياخدوا معنا وقت، يعني ربع ساعة بالكتير بكونوا استووا. هلا لبين ما يستوي عندي السمك بدي اجهز هذا الصوص اللي بناكله معه، نحن بنسميه طراطور. هون عندي صبايا طحينة، وهون عندي ليمون بضيفه فوقه. وهون عندي ملح. هلا الملح صبايا حسب الرغبة، أنا بطبيعتي يمكن انتبهتوا علي ما بكتر ملح بالأكل لأني ما بحبه، يعني نحن كلياتنا ما بنحب إنه الملح هيك ظاهر بالأكل. وهون صبايا عندي توم مهروس. هلا بضيف التوم وبحرك كل المكونات مع بعضهم. هلا صبايا بضل بحركن لحتى يصير معي القوام ناعم. شوفوا صبايا هاد القوام اللي بدنا اياه. وهون جهزت ليمون، هلا هذا بحط له بس ملح وتوم، وهون نفس الشي ملح وتوم وليمون طبعا. هيك جهزوا سمكاتي صبايا. شوفوا لي صبايا على هالمنظر، ما تدققوه على ورقات الزبدة لاني اجباري بدها تحترق. هلا بدي ادوق واشوف طعمته شلون طلعت. شايفين شكله شلون صبايا؟ يلا بدنا ندوق انا واحمد ونعطيكم راينا. وهي صبايا الطراطور اللي جهزته معكم. شوفوا لي على هالمنظر، مستوي ومنهنه، يا سلام بشهي. تعال ندوق. قيم لي سمكاتي لليوم. مقمرين وبشهوا. سلم ايديك روحي، كتير طيبين. ان شاء الله الف صحة وهنا. هلا صبايا انا بعمله بالفرن لاني هيك بالفرن صحي اكثر من القلي بالزيت. هلا بدي ادوق. بسم الله الرحمن الرحيم. حط لي احمد طراطور ادوق. يا سلام، شوفوا لي على الشكل بشهي. بسم الله. والله صبايا بشهي. جربوا طريقتي وجربوا تتبيلتي وكتبوا لي رايكم بالتعليقات. وهلا صبايا بدي اطفي الكاميرا واروح اكل لاني ميتة جوع، اليوم مالي فطرانة كمان.